السيد فهمي. اهلا وسهلا. مرحبا بك في ميلانو. Per favore. Per favore. صحيت. فهمي بدا يتحسن في ميلانو. فهمي تويك اخويا باش نبداو القصة من الاول بالكل. القصة بتاعك اسمها سبحان الله. سبحان الله بالحق. اقسم بالله اسمها سبحان الله. انت مفاجاة السهرة. انت مفاجاة السهرة. احنا جينا لعبد الرحمن وحليمه، ولكن السادة المشاهدين توا باش يعيشوا معنا حكاية اخرى. انور اختار، فهمني، اختار كرامتي، اختار فرانكي، اختار حمزة، اختار سويد. بعد تختار équipe فيها 7 8 كادرونات، بسم الله ما شاء الله عليكم الكل، فهمني ولا؟ واختارك انت بالذات. قال انا فهمي، رغم اللي انت خرجت، قال انا فهمي نحب ويخدم معايا خاطر يفهمني، فهمي ويفهمني، فهمتني؟ Understand. Understand. صحيت صحيت. فالتحقت بالفريق تاع يستحق وبدينا نصور وانطلقت الرحلة. وانطلقت الرحلة. انا لا نعرف عليك شيء وانت لا تعرف علي شيء، فهمني ولا؟ ولكن انور كان يعرف يظل، فهمني؟ يعرف. باهي. لين جات حلقة عبد الرحمن وحليمه، فهمني ولا؟ وربي قدر انه عبد الرحمن وحليمه باش يمشيوا لميلانو ويتعالجوا في ميلانو. الخبر علينا الكل فرحنا نحن، اما انت عمل لك زلزال من السعادة. ايه صدمة. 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 هل لديك الجرأة؟ خاطر قصتك لازم تحكي، انه تحكي علاش زلزال من السعادة. خويا ما ريتوش 13 سنة ملي خرج، 13 سنة ما ريتوش في ايطاليا. ما نعرفش نعبر انا جعفر، ما نعرفش نحكي. اما 16 عام. 16 عام. خوك الكبير 13 عام ما ريتوش. 13 عام ما ريتوش. انت تعيش مع ابوك وامك؟ مع ابويا وامي. امي اي بابا وامي. امك متوفيه. وامي متوفيه وامي اخرى في الدار. اختك؟ واختي نورهان. امك توفت قداش عمرك فيها؟ عامين ونص. عامين ونص. Yeah. هيك هو. فهمتوا كلامتي؟ سايف سايف ما يحبش ما يحبش. هاي عاد هاي. باهي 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 باهي. هيا فهموش، نشوفوا خونا توا البطل شو تقابلوه، فهمني ولا؟ والحي يروح. اسمعني ساعدي، ربي يحبك وربي نضر لخوك، ربي سبحان، راهي الدنيا اسباب. سبحان الله يا ربي قداش فرحان انا، سبحان الله. انت باهي يا فهمي، انت باهي، انت باهي، انت باهي. احنا توا عرس هذا باش نشوفوا خوك، والله انا بيدي متشوق. عرس. ها؟ عرس ولا مش عرس؟ 16 عام. 16 عام، مش نحكيو على 16 يوم ولا 16 شهر، 16 عام. 13 13 اي 13 اي عمر بشر، 13 عام عمر بشر. الحمد لله على سلامته اخوك لاباس، فهمي خويا. ثم ناس ما يعرفوش على اولادهم وين. انت من احنا خويا باش نفسرلك حاجة، نسقنا باش نعطيك ما من الاخر بالكل. برجولية باش نصوروه ال moment كيفاش تتقابل انت وخوك، وانا باش نعديه. عدي. برجولية باش نصوروه moment كيفاش تتقابل انت وخوك بعد 13 عام باش نصوروه. صوروا. خويا فرحان؟ فرحان مش فرحان. هكا هو.